السلام عليكم واهلا بكم. اليوم معنا لاعب سابق في المنتخب الوطني غني عن التعريف وهو طارق غول، اللي ان شاء الله غادي يعطينا كلمه. مرحبا بك، واش تقول للجمهور اللي يحبك ويعزك، واش تقول لهم؟ الله يسلمك. اولا مرحبا مرحبا بينا عندكم. يعطيك الصحه، ça fait plaisir على واش راك دير par rapport les anciens، حاجة تحسب ليك نتايا. نقول برك الناس توحشناهم، وحوايج كيما هادو هما اللي خلينا حنا نعاودوا نتلاقاو مع الناس حبابنا هنايا. واش حبني نقول، رانا فرحانين كي رانا هنايا، وان شاء الله ان شاء الله العشية يكون très très bon match. على بالي بلي راح يدير live je sais، على بالي. ان شاء الله partage. Bien sûr partage live، على بالي يدير live باش يجوز باش الجالية تاعنا، les immigrés تاعنا يشوفوا les anciens كيفاش راهم. يا خويا يعطيك الصحه، وخونا راهو كما يقول واحد راهو ناشط في sur اليوتيوب، وتبعوا la page J'aime Sport. شكرا، وانا بدوري نشكرك على هذا الحوار القصير. لا لا. شيق. شكرا على نتمنى لك التوفيق في حياتك ان شاء الله الله. يسلمك، الله يحفظك. شكرا.